أسفل. الآن نستقبل مكالماتكم يوميا على مدار 24 ساعة. باللغة العربية اضغط على الرقم 1. بخير. في حال إزعاج منتسبي القسم أو إساءة استخدام الخدمة، تحتفظ آسيا سل بحقها في الملاحقة قانونيا للمخالف وتسجيل دعوى. الرجاء الانتظار، سنرد على مكالمتك في أقرب وقت. عمار وياكم من خدمات اسيا، تفضلوا. الو، مساء النور استاذ عمار. مساء النور حبيبي، تفضل. العفو، اريد افعل خدمة هاي شو يسمونها؟ ام. MMS قصدك؟ ام الف رحم على والديك. والديك. ام حبيبي. MS. ممكن اريد افعلها وهسه افعلها. حبيبي. ونهسه. صح حبيبي، بس اسمح لي، ممكن اعرف جهازك شنو؟ شنو جهازي؟ عيب عيب، استحي مال المرة. لا لا، افتهم قصدك، بس نوعية الجهاز شنو هي؟ نوعية جهازي بشاشة بدقم. طبعا هو جهاز لازم بشاشة ودقم، بس اعرف نوعية الجهاز، اسم الجهاز. اسم جهاز. حبيبي. جهاز في سبيل الله. اخي، بس اعرف شنو نوعية الجهاز. انت تريد تفعل MMS، خدمة رسائل وصلات متعددة، كلفة الرسالة باليوم الواحد 124 عشان كيلو بايت. تقعد تتفلسف براسي، كلفة الرسالة وكلفة افعلها لو لا؟ افعلها، بس الجهاز، نوعية الجهاز. جهاز بلا شاشة، بالله شوفه، تعرفه؟ شنو اشوفه اعرف حبيبي؟ انت خدمة ثانية مثلا؟ تقول لي. اخي، خدمة ثانية قبل لا اقطع الاتصال. حبيبي، شنو انت بخدمتي، انت هنا في شركة اساسية لخدمات المواطنين، وغصبا على الخلفك تخدمني. okay، بس اعطيني اسم إيه. الجهاز، اسم اسم الجهاز. الجهاز بوكا. بوكا بوكا. إيه. نوكيا قصدك، صحيح؟ بوكا، انت تعلمني. okay. 50 سنة انا بالابتدائية. ابقى وياي، ابقى وياي، ابقى وياي. شنو ابقى وياك؟ عيب حبيبي، تفعلها لا لا اشوف غير. شكرا لانتظاركم من شركة اسيا. حبيبي، بس الجهاز، نوعية الجهاز شنو هي؟ لان جهاز مكتوب بوكا انصر سور. بوكا انصر صور؟ اخي، انت جاي تفعل خدمة ال MMS، ماكو بالصرصور تتفعل. شنو ماكو؟ ما تصير. باللايت شلون ما بي؟ ما بي هاي الخدمة، خدمة هو ارسال وصلات على متعددة. من يصير عليه نقال. نقالك ابو الكاميرا؟ إيه، لا، شلتها، ما احتاجها. لا، شلون تتفعل خدمة الوساط؟ انا حر يا اخي، انت شكو؟ امي ابوي، شو انت تمثلت؟ ما يصير حبيبي، ما يصير. شنو ما يصير؟ ما يصير الا جهاز نوكيا. نوكيا. كاميرا، نوعية جهاز مثلا اكسبريس. اي. ملك، اسطورة. ملك، اي، وبعدين يعني شنو؟ العفو، شنو الاجهزه؟ اكسبريس، ميوزك، ملك، اسطورة. اسطوره مال ماي يا اسطوره. لا، هذا يسمونه 3 وربع، جهاز 3 وربع. لا دور، ايش دعوه يمنا بثلاثه يبيعون. حبيبي، خدمة ثانية. غير يفعل لي. ما يتفعل حبيبي، ما يتفعل صرصور. تخليني؟ صرصور ابو اللايت ما يتفعل. شنو صرصور بالله؟ خاب امشي امشي من لا سحلك سحل هسه، ابو ابوك الصمت اذا ما تفعلها اليوم يا فاشل، وانا على ابوك لابو شركة الاسيا. خواتي تقرط، اذا ما يفعلون بالصرصور شابيت تفعلون بالضفدع، امشي.